وهذا خطية ابو السكس، زين جاي من هنا على سرعته وما ملحق، واقع على نص السيارة من الجسر، كل ما بي شي. هاي المجسرات مال الزهراء. هاي الشرطة مالتنا. حادث على مجسرات الزهراء، خاصة إلى أستاذ مازن الزوفي، جاي من اتجاه كربلاء صاعد رايح باتجاه الكوفة. والحادث اخوان. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الحادث قبل شوية من مجسرات الزهراء. شوف ابو السكس شلون، شوف شلون جاي وعلى ويله معلق فوق. الله حفظه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بس يعني ضربت عزمه يعني صاحب النار.